مساء الخير، اخباركم ايه؟ احنا زي ما قلت لكم عشان طلب مني الموضوع ده كتير، ودايما بلاقي الستات بتيجي العياده: يا دكتور مش عارفه اعمل ايه، مش عارفه اخد ايه. ومش بس الستات، حتى ابن البنات، لان وسائل منع الحمل بتعتبر علاج هرموني لبعض البنات اللي عندهم مشاكل وخلل واضطرابات هرمونيه، فهي مش بس للسيدات، هي كمان للبنات. فهي مش عارفه ايه المناسب ليها وايه الصح، وايه الحاجات اللي لو خدتها ممكن تعمل لي مشاكل وتعمل لي اعراض تانيه انا مش عايزاها، او ايه الاعراض اللي ممكن تحصل اصلا مع وسائل منع الحمل. احنا الفيديو اللي فات اتكلمنا فيه عن الوسائل الفسيولوجيه اللي هي الطرق اللي انا ما بستخدمش فيها اي ادويه من اي نوع، بعتمد فقط على الطبيعه الجسمانيه بتاعتي، واحدد مواعيد التبويض عندي في الدوره المنتظمه، واقدر اترفع ان يحصل جماع في هذه الفتره، او ان انا اطول فتره الرضاعه، او ان انا اثناء الجماع بعمل قصف خارجي. لكن قلنا انها مش وسيله اعتماديه 100%، لان اوريدي في حاجه اسمها بري ايجاكولاتوري سكريشنز، بيبقى في افرازات ما قبل القصف. استيل في حيوانات منويه، فممكن حيوان او اثنين او ثلاثه وواحد قادر ان يعمل البروسيس كامله، فلو في يبقى برضه ستيل في خطوره، ممكن يبقى الموضوع فيه مشكله بالنسبه لنا. تمام. فده الشق الاولاني احنا اتكلمنا فيه. الشق الثاني هتكلم فيه دلوقتي معاكم ان شاء الله، من ضمن الوسائل اللي ذكرناها كلها يعني شرحا او عناوين رئيسيه. هبتدي اتكلم بقى عن جزء فيهم دلوقتي. خلصنا الفسيولوجيكال ميثود او الوسائل الفسيولوجيه لمنع الحمل. اللي بعد منها على طول، ودي هنتكلم عنها بوضوح شويه، حاجه اسمها ذا ميكانيكال ميثودز. يعني ايه وسائل ميكانيكيه؟ يعني ايه الهدف منها؟ ان انا بعمل حاجه في المكان ده عكس الطبيعه، او بحط حاجه في المكان ده تخليه ما يوصلش حيوانات منويه لايه؟ للبويضه عشان يحصل تلقيح داخل الانبوبه. اشهر حاجه بنستخدمها دايما قال لك هو ايه؟ الواقي الذكري، الميل كاندوم. ده ليه بقى اشكال كتيره واحجام كتيره، والسوق بقى فيه حاجات كتيره جدا، وفي منهم دلوقتي بقى نوع مثلا عباره عن فقط رابر فورم من بره مش اكتر من كده، او لاتكس موجود عشان خاطر بس يبقى حاجه مرنه وفي نفس الوقت يمنع وصول الحيوانات المنويه، بيبقى زي كفر او كيس في الاخر، وفي بيتحط فيهم كمان سبيرميسايدلز، مواد بتقتل الحيوانات المنويه. في ده وفي ده، ويعني الموضوع بقى كومبليكيتد شويه، بقى في رفاهيات مبالغ فيها شويه. فده هنتكلم عن الموضوع الاول. قلت لك اول حاجه الميل كاندوم. احنا بنتكلم بيبقى الطول بتاعه طبعا هي طول واحجام، بس الستاندرد بتاعه ماتش كومن، او المقياس الاكبر هو 15 سم في 7.5 في 0.02، سوري 15 سم في 3.5 في 0.02 و0.07، اللي هو رقه وثمك هنقول ايه؟ السمك الخارجي بتاع الواقي نفسه. تمام. ودي اكتر حاجات شيوعا، ودايما بنستخدمها امتى؟ لما يكون الزوج عنده لا قدر الله مشاكل، او عنده حاجه لا قدر الله ممكن تعمل عدوى، او نفس الكلام للست ان هي ممكن يكون عندها مرض معدي او عندها مشكله ما في هذا المكان، فانا حفاظا عليها وحفاظا عليه واعطاء لفرصه استمرار العلاقه الزوجيه بستخدم الواقي الذكري. طب هل الواقي الذكري موجود للست بس؟ يعني في حاجه اسمها ميل كاندوم؟ مفيش حاجه اسمها في ميل كاندوم. قال لك في حاجه اسمها في ميل كاندوم عادي جدا، الواقي ذكري انثوي، وده بيستخدم عادي خالص، اللي هو بنسميه الفيميل كاندوم. تمام. الفيميل كاندوم في الحالات اللي زي دي، واللي انا بستخدمه في الموضوع ده، هو عباره عن كاب مقلوب اسطواني الشكل، بيبقى معمول ماده اسمها بولي ايثيلين، بيتم حطه في المكان ده، جزء منه ناحيه منه مقفوله وناحيه منه مفتوحه. الهدف من الموضوع ده كله ببساطه شديده ان انا امنع وصول اي حيوانات المنويه باي شكل من الاشكال لهذا المكان. ابعاده 17 سم في 8 سم، بيتركب شغل عند الست زي كفر كده عشان يمنع وصول الحيوانات المنويه. فعندنا الميل كاندم، بعدين عندنا الفاجينال او بنسميه الفاجينال او الفيميل كاندم، اللي هو بنسميه، هو بيبقى بنسميه فاجينال باوتش، عباره عن كف كده او باوتش، يعني هنقول حصاله او حاجه بشكل ما، يعني هو كفر كده، او يعني الشكل بيبقى كده على حد ما، وخلاص عشان ما نخش في تفاصيل كتير. بيتركب عند الست، الهدف منه هو يمنع وصول الحيوانات المنويه للرحم عشان يحصل عمليه التقسيم. فبيتركب معكوس، يعني بيبقى الجزء بتاعه مفتوح لتحت والمغلق لفوق. تمام. فالجزء المغلق ده خلاص، فبيحصل قصف في المكان ده، هو بيستقبل وبينزل معكوس، كاني بدل ما اركب العضو الذكري او بدل ما اركب الكاندم على العضو الذكري، بحط معكوس بابعاد مختلفه اكبر شويه عند الست من عشان خاطر المساحه عندها اكبر. وقلنا الموضوع سهل جدا جدا وخلاص، الموضوع بس اسمها فاجينا باوتش. في كده بس تلاقي في حاجه اسمها حاجز مهبلي اسمه فاجينا دايفرام. تمام. وده برضه بيتركب حاجه اسمها دويتش كاب. الفاجينا دايفرام ده بيبقى ليه ابعاد واشكال كتيره، بس هو اكثرهم 50 لحد 95 ملم. ده برضو بيتم وضعه في الحالات اللي بنعجز ان نحط فاجينا دايفرام، يعني هو تقريبا نفس الفكره بتاعه الفاجينا دايفرام، يعني فاهم قصدي؟ اللي هو نفس الفكره، سواء اذا كان الفاجينا دايفرام او نفس الفكره بتاعه الفاجينال باوتش اللي هو بنسميه الفيميل كاندم، الاثنين يعتبروا نفس الفكره. لو مش عارف اركب ده بحط ده مكانه عشان فرق في الحجم يعني بيبقى في فرق بسيط شويه في الحجم والشكل بتاعه، فبيكون طريقه تركيبه بتختلف شويه، فلو مش عارف اركب ده بركب ده. بس دي الفكره كلها. طب احنا خلصنا الكلام ده كله، قال لك في نوع تاني موجود اللي هو بنسميه سيرفايكال كاب، ان هي عباره عن كفر بيتحط على منطقه المهبل تحت، او بمعنى صح بعد ما اعدي المهبل بوصل لحد عنق الرحم موجود فوق، بروح جاي حاطط ده عند عنق الرحم، وبروح جاي اعمل بيه كفرج وتغطيه ليه. بس بيتساب، بس ده ما بيتشالش الا بعد الجماع بفتره لا تقل على الاقل من 8 ل 12 ساعه. ويكون افضل، احنا كل ما اطول المده كل ما يكون افضل بالنسبه لي. بس واخر حاجه مهمه بالنسبه لنا بنستخدم حاجه اسمها فاجينال رين او البسترز. دي عباره عن حلقه
بتتركب جوه المهبل عند الست، وفي منها او شبيه ليها بيستخدم في حالات السقوط عند الست. بنركب الرنج ده، بس الرنج ده ما بيكونش رنج عادي، مش عباره عن حته سيليكون او عباره عن ماده مصنعه بوليوريثين، لا ده احنا بنحط الماده دي او بنحط الرنج ده او الحلقه دي، وبنحط او بيكون من ضمن التركيب بتاعها ماده عليها من بره موجوده اسمها اوتونوكسينول او اسمها نورونوكسينول. دي عباره عن ماده بتقتل الحيوانات المنويه اسمها سبيرميسايدر. دي كده الطرق اللي احنا بنستخدمها كوسائل ميكانيكيه لمنع حدوث الحمل. احنا قلنا الميل كاندم، في ميل كاندم اللي هو بنسميه فاجينال باوتش، بعدين حاجه اسمها فاجينال دايفرام او بنسميه دوج كاب، وبعدين حاجه اسمها سيرفايكال كاب عادي خلاص، بعدين اخر حاجه اللي هو قلنا عليها اللي هو بنستخدم الفاجينال بريك او البيسرز، بيبقى ليها تصاريف معينه وليها شكل معين وبيبقى عليها ماده بتقتل الحيوانات المنويه. طب انا كده اتكلمت عن الشق بتاع الميكانيكال، بما ان الميكانيكال مش كبير قوي ومش عويص فممكن ناخد معاه حاجه ثانيه او نتكلم كمان معاه على حاجه ثانيه. لما احنا جينا اتكلمنا في الجزء الاولاني قلنا ان احنا دي الطرق المستخدمه او المتعارف عليها. لو احنا بصينا في المجموعه اللي انا قلتها دي كلها الخمس انواع دول، الاكثر شيوعا في الاستخدام هم ايه عندنا في مصر؟ الواقي الذكري، شكرا قولا واحدا، ما تسيبش حاجه غيره. بينما بره لا، عندهم الاوبشنز دي كلها متاحه، لان بيدوا دايما فرصه ان انا ما بعملش اثقال واجهاد للست ان كل حاجه عليها. لا، في ست وفي راجل، وفي عندك اوبشنز، مش هحط لك ده بس هو ده المتاح، لا انا ممكن احط لك ده وده وده، وانت اختاري الايزي ابليكابل بالنسبه لك، اللي سعره كويس بالنسبه لك، اللي انا عارفه لما اشيله مش هيبقى فيه عندي مشاكل منه، اللي انا عارفه انه هيفيدني والى اخره من الكلام ده كله. يعني بيديكي فرص وبيديكي اوبشنز كتيره تختاري منها ما يتناسب ويتراءى ويتماشى مع ظروفك. فاحنا كده اتكلمنا في الفيديو الاولاني عن الوسائل الفسيولوجيه لمنع الحمل، اتكلمنا في الفيديو اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي النهارده اهو عن الوسائل الميكانيكيه. في حاجه اسمها الوسائل الكيميكال الكيميائيه، دي عباره عن ايه؟ سبيرميسايدال ماتيريالز، هي مواد بتقتل الحيوانات المنويه، ونفسها هي اللي موجوده في الرينج، الفاجينال رينج اللي هو بنسميه الاوتونوكسينول او النونوكسينول 9، ده بيستخدم عشان يقتل الحيوانات المنويه. ده بقى بناخده في شكل فوم، ايفرسنس، بنستخدمه في شكل هنقول مثلا سيفوم، اس جيلي، بنستخدمه في شكل سابوزيتوريز اللي هي عباره عن لبوس والى اخره. يعني المهم ليه استخدامات كتيره وليه اشكال كتيره، ممكن تابلتس يعني اللي انت عايزه. تمام، بيتحط قبل سيشن الجزء قبل الجماع بفتره، هنقول 15 دقيقه ربع ساعه. بنقول للست الفتره دي يا ريت يحصل الجماع من بعد ما حطيناه في خلال ساعتين مش بعد كده، وبعد الساعتين تمام دي مفيش مشاكل فيها خالص، بنحاول ما نعملش اي حاجه ولا نشيله فتره متاخره. يعني دلوقتي ربع ساعه، ساعتين يحصل فيهم الجماع، بعدها في خلال ساعه او اتنين بنشيله، ما تسيبوش فتره اطول. ليه؟ قال لك لان مشكله الماده دي ان هي في بعض الاحيان بتعمل مشاكل وتهيج عند الست، بتعمل حاجه اسمها توكسيك شوك سندروم، نتيجه ان بيكون المكان ده مرتع او بيدي فرصه لكائنات مش كويسه هتبقى موجوده في المكان ده، هتعمل لك التهابات، حاجه اسمها ستافوريوس. تمام، فاحنا بنقول للست ان هي ما تسيبوش فترات طويله، خلاص خلصنا الجماع 15 دقيقه حطيناه قبل الجماع، ساعتين حصل الجماع، بعدها بساعتين ثلاثه ونشيله عشان خاطر الجسم بتاعك ما يحصلش منه مشاكل. وفي بعض الكتب بتقول لك لا احنا بعدها المفروض بعد الجماع سيشن في خلال فتره ما تزيدش عن نص ساعه او ساعه بنشيله، وده المرجح دلوقتي عشان خاطر نقلل فرص ان يحصل منه مشاكل او يحصل منه التهابات او يحصل منه عدوى زي ما قلنا. فاحنا كده اتكلمنا على كام حاجه في خلال الفيديوهين او الفيديو اللي فات والفيديو بتاع النهارده على 3 اشكال من وسائل منع الحمل الموجودين. قلنا اول حاجه عندنا خالص فيسيولوجيكال ميثود او الطرق الفسيولوجيه لمنع الحمل، اتكلمنا الشق الثاني عن حاجه اسمها الميكانيكال ميثود، والشق الثالث عن حاجه اسمها كيميكال ميثود. اتمنى نكون استفدنا، واتمنى ان شاء الله يبقى الموضوع بسيط بالنسبه لكم. وزي ما قلت لكم انا بعمل الموضوع ده عشان خاطر افتح مدارككم واعرفكم ان في وسائل كتيره موجوده ممكن نستفيد منها ونستغلها، بدل ما احنا ماشيين على نفس الوسائل المعتاده الرتيبه اللي ليها برضه مشاكل كتير. هي يعني برضه ليها مشاكل كتير، فاحنا بديكي اوبشنز ثانيه لعل وعسى تلاقي حاجه من ضمن الوسائل دي مناسبه ليكي وتفيدك ان شاء الله. ثانك يو سو ماتش فور واتشنج، ميرسي جدا جدا ليكم، وفي انتظار فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.